بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية طيبة لكل من يتابع قناة ناصر تيفي من داخل ومن خارج الوطن، من الغرب إلى الشرق إلى الشمال إلى الجنوب. صدق أو لا تصدق، السوق ممتلئ على آخره. خوتي، أنا في أحد أكبر الأسواق هنا في الغرب الجزائري، ألا وهو سوق موسى في ولاية معسكر. خوتي، السوق هذا فيه كل شيء، يعني ماشي غير المواشي، يعني المواشي فيه كل حاجة موجودة بالسوق هذا. يحل أبوابه يوم الخميس، واليوم رانا 14 ماي 2026. دائما تغطية اخوكم ناصر متواصل حول اسعار كباش عيد الاضحى. خوتي، اشتركوا في القناه، ما راكم خاسرين والو، هكذا باش نجيب لكم كل شيء هنا في هذه القناه. خوتي، ما زلنا ان شاء الله 13 يوم لعيد الاضحى، لهذا التغطية تاعنا مازال متواصلة حتى الاخر يوم ان شاء الله. bien sûr نتنقلوا للاسواق ونقاط البيع كذلك، هكذا باش نعطي لكم نظره على السوق. اذا خوتي، نبداو بركة الله، نشوفوا واش راه يقول سوق موسى الخاص بكباش عيد الاضحى. حاجة واحدة اخرى خوتي، الله يستركم، يعني اللي راه يتبع فينا في القناة يقول لنا يعني واش من المنطقة راه يتبعنا، يكتب لنا هكذايا. même انتم الناس الغربه، كتبوا لنا واش من المنطقة راكم تتبعونا، هكذا باش نشوفوا متتبعين قناة ناصر تي في وين راهم كامل يدوروا. اذا نبدا على بركة الله ونشوفوا واش راه يقول السوق. اذا نبداو باول دفعه هنا بكباش عيد الاضحى هنا في سوق موسى يا اخي. موسى. موسى، ولاية معسكر. اذا نحو هدايا اللي راكم تشوفوا فيه، عندنا الخرفان هذوما كيما راهم كامل جملة يا اخي، سمونا 78 ياك، 78 جمله، يعني 7 ملايين و800. والبيع راهم بعاد قراب شوية اخونا، قريب ان شاء الله. في الرادي ما ساوموكش؟ في الرادي لا لا. بالفرز بالفرز. ما ساووناش خوتي. اذا قال لكم ما راهمش بعاد شويه، 78 وما راهمش بعاد. نزيدوا نواصلوا ونشوفوا السوق واش راه يقول. خوتي، بارك الله فيكم، الله يعطيكم الخير، c'est gentil. اذا السرندي كذلك، شوفوا الله يبارك، السرندي الله يبارك، العام هذا وداير حاله كما قال لكم السنه، الله يبارك. كامل خرفان هذوما، الله يبارك، كما قال لكم اخي كامل خرفان. واسمه سمونا شيخ؟ 11 و200. شحال؟ 11 و200، سمونا 11 مليون و200. والبيع راه قريب شي؟ قريب ان شاء الله. قريب ان شاء الله، ها. الله يبارك خونا، نقول لك ربي يرزق ان شاء الله، بارك الله فيك. نزيد نواصلوا كذلك، شوفوا الله يبارك في خرفان شابين ما شاء الله، هادو ما يجوزوا العيد يا اخي، يلحقوا العيد، يلحقوا العيد هادو. الله يبارك. وشحال شو هكذا الزوج هادو؟ 16 ونص في زوج. 16 ونص في زوج. بيعني واحد ب 8 نبيع عليك. مازال. هكذا ها؟ خاوتي، قال لكم مازال يا خويا، شابين الله يبارك، ولكن ساموه ب 8 ونص الواحد. صافي، شحال هكذا كيلحق البيع تاعو؟ 9. هاي يكونوا 9 هكا. 9 كما قال لكم خاوتي. شوفوا خرفان شابين، ولكن السعر انتم تحكموا. وعندنا كذلك خرفان واحد اخرين منا، شوفوا الله يبارك، هادو سواو 94 ونص، يعني جملة ولا فرادي؟ لا، الواحد. للواحد، 94 ونص للواحد، الله يبارك. نزيد نواصلوا خوتي، السوق راهو ممتلئ على اخره يا اخوان. كذلك شوفوا اشارة كاين كيفاش لي راهم راحوا خونا، بارك الله فيك. نسيو ما نكوبيوش معكم الفيديو هذا، نخلوكم تكتشفوا معنا البث المباشر. شوفوا الله، وش بها هذا يا حبيبي؟ مسكين يا خويا، خليه ي reposer شويه، خليه هكذا. نجوزوا عند الشيخ الله يبارك، جاب لنا كذلك شوفوا زوج خرفان ما شاء الله. وهذا الشيخ شحال سواو؟ سواو 97. 97 الواحد ده، والبيع مازال؟ مازال شويه. مازال شويه، الشيخ خليني شوية يا الحاج، والله غير صح ما لحقوش دراهم هكا. راكم تسمعوا خوتي، حتى في المعسكر قال لكم دراهم ما لحقوش هكذا. شحال خلصتهم؟ شحال خلصتهم؟ كيما خلصتهم راني نعيط. هكذا اكو تسمع خوتي، كيما خلصهم قال لكم هذاك والسامونه. يا خويا ربي يرزق ان شاء الله، بارك الله فيك. زيدوا نجوزوا عند اخي هذا، خلاص صورنا هدايا. الشيخ كذلك جاب لنا كبش الله يبارك. وش يكون هذا شيخ؟ تني ربع خروف تني، الله يبارك. شوفوا تني، وش سموك في هدايا؟ 13. 13 مليون، الله يبارك. 13 مليون. وما بعتش؟ لا، ما بعتش. شحال باش تبيع ان شاء الله؟ هذا 13 ونص. 13 ونص كما قال لكم، 13 ونص على حساب السوق 14. شيخ نقول لك بارك الله فيك وربي يرزق. نزيدوا نواصلوا دائما هنايا بسوق مسرح خوتي الله يبارك. شوفوا خونا جاب لنا رزق ما شاء الله، هادو كاع مقرانين، هادو يروحوا العاصمة ان شاء الله. هادو واش يكونوا؟ تنيان، خرفان، ربعان، تنيان، هادو كامل كما قال لكم تنيان الله يبارك. وسوينا جملة ولا في الرادي؟ 15 جملة. جملة 15 مليون، ها؟ 15 و200. 15 و200 جملة في الرادي، ما ساوموناش. راكم تسمعوا 15 و200 جمله، الله يبارك. شيخ بارك الله فيك، الله يعطيك الخير. نزيدوا نواصلوا، شوفوا الخرفه الله يبارك، هادو ما كذلك تباعوا، الله يربح المولاهم. المصغر جاب لنا، وجبت لنا خروف ولا تني؟ ها؟ اربعة هدايا كما قال لكم اربع. وشحال شافوك فيه؟ اسمح لي خويا، اسمح لي نصورك معليش. شافوا خونا الله يبارك. وشنو هذا خويا؟ هذا عيدني خاونه. هكذا او خاونوا يا خويا، هاكو تشوفوا. اذا نكملوا مع المصغر، جاب لنا اربع هدايا. وشحال راك تبيع فيه؟ 11700. صابوك 11700. الله يبارك. وشحال تبيعوا نتايا؟ مزيان ان شاء الله. مازال شوية بزاف ولا شوية؟ مازال بزاف. قال لكم يا راجل يا خويا صحيت، بارك الله فيك. اخي كذلك جاب لنا خريف ياك شيخ، خروف هدايا. الله يبارك. وشحال دار الخريف هذايا؟ هذه 10 ملايين. الله يبارك، 10 ملايين ما شاء الله. كل دايرة بعيد لا قريب شوية؟ شوية شوية. شوية شوية على حسب السوق. خويا بارك الله فيك، الله يعطيك الخير. صحيت. ها خونا كذلك جاب لنا كبيشو، هاوليك كبيشو الله يبارك صغير يا اخي. جوز عياد هذا ولا مازال؟ يلحق زعما à peu près يا à peu près. هذا لازم نديروا l'ADN باش نشوفوا ما شاء الله. وساومك فيهم دوك هكذايا؟ هذو راهم في 14 و200. 14 مليون يعني نقولوا 7 ملايين و50 الواحد. والبيع راهم قراب بعد شوية. راهم قرابة. هكذا 7.5 بيع واحد. هذاك مكة. هكذا. اسمع خوتي هنا يعني نقدر نديك بيشو منا، ولكن راكم تشوفوا هذا rôti ما تزيدلوش، هذا يعني جوز به يوم تاع العيد هذا ما الله يبارك خونا، بارك الله فيك. خونا كذلك خرفانه، خروفات هذوما، خروفات هذوما حاجة تاع تربيه. خونا بارك الله فيك. والخيول كذلك معروفة هنا بسوق بس الله يبارك. اذا كفانا الوقت ان شاء الله ندير لكم فيديو خاص بالاحصنه كما راكم تشاهدوا، حاجة شابه الله يبارك. احنا نواصلوا دائما مع التغطية الخاصة لباس عيد الحضر. خويا العزيز، خوتي الناس تبعني partout يا خويا، واش راك شيخ؟ لاباس؟ اذا شيخ الله يبارك جاب لنا، شوفوا كباش ما شاء الله. واش يكونوا هذو شيخ؟ تنيان ربعان خرفان؟ هادو شي يكونوا تنيان ربعان؟ أربعة وثلاثين. كما قلت لكم هدايا تنين الله يبارك وهدايا أربع. والسومه شحال ساومونا؟ هدايا كنت سمعوا عطاونا 15 مليون، وهذا منا هدايا 14. وسلاك مازال شيخ؟ 13 هدايا كما قال لكم. وسلاك مازال شيخ؟ سلاك مازال ما لحقتش مكتوب. اخويا صحيح. خصوصا هو اللي غلو علينا الماكلة. ها دائما الماكلة، والله راهم يقولوا الماكلة رخيصة يا شيخ. بصح اسمع لي يا الوزير، انا حنا اللي قلنا الحكومة تاعتنا نطلعوا معليش، نصوروك معليش. بارك. حاسبوا الخصاصه، غلاو علينا الصوالح هذه هي الخصاصه، هما غلاو كل شيء. بصح شيخ والله غير كاين ناس يتسرح يقول لك العلف راهو رخيص شوية، والشتا صبت الله يبارك، العلف راهو يعني اخرج تصرح الله يبارك. هذه شهرين. ها هذه شهرين. هكذا يا يعني دوك انسان بالك لي ربي، دوك كبش كيما هذا عام ما راحش يخرج فيه ولا. اسمح لي الراجل ما يخرج فيه، بصح اسمح لي حنا في بلادنا الخير كل شيء فيها، البترول الغاز الذهب الخضرة الزنيحه. بارك الله فيك. غالية ما كتوصلش في الجزائر، بصح حنا اللي غلاو علينا كاع الصوالح في الجزائر وما خلاو المسكين يعيط. الخصاصه يجي على يجي يشري كيس ب 30 مليون 20 مليون وراه رايح ويخاف ربي علاه ماشي على حسابه. الله يجيب الخير ونشكرك على المشاركة هذه، بارك الله فيك، الله يعطيك، اللهم امين. هذا هو الشيء، هذا هو، بارك الله فيك، الله يعطيك الخير. صحيت. نزيدوا نجوزوا عند خونا. وهذا شحال تبيعوا لي شيخ؟ شحال تبيع لي الخروف هذايا؟ 12 مليون. خروف ولا اثنين؟ أربعة. بصح صغيور مسكين هذا، يا هو صغيور صغيور. هذا هو حد. الله يبارك خونا، بارك الله فيك. نزيدوا نواصلوا دائما هنايا بسوق مسرع بمعسكر. اذا خونا كذلك السلام عليكم. لك الرزق هذا شيخ؟ مازال ما جاش. نعم ما عرفتش انايا. d'accord ماشي مشكل، بالك هذا هو مولاهم. معليش نزيدوا نواصلوا ونشاهدوا. نروحوا لعند خونا كذلك هدايا. السلام عليكم خويا، واش راك؟ ça va لاباس بخير الله يبارك. واش داروا الخرفان العزيز؟ اذا كما قال لكم خونا هذا الرزق هدايا سومنا ب 1400 جملة ماشي في الرادي. نزيدوا نواصلوا. اذا كما كنتم تسمعوا خونا قال لكم هدايا سومونا ماشي البيع 15 مليون و100. ودوك شحال يروح هذا؟ 16. ها فوق 16. راكم تسمعوا خوتي فوق 16 مليون ماشي بزاف ولا ها؟ دراهم ما كاش هكذا دائما خوتي قال لكم دراهم وما كاش يا خوتي. واش راح نقول لكم؟ نواصلوا خويا بارك الله فيك. اذا خوتي ازدحام كبير هنا بالسوق، هنا لازم ما فهمتوش دير، يا تبكر يا تجي retard هنا، ماشي تبكر شغل تجي retard خير. اذا الله غير كيما قال لكم خونا تجي في الليل باش تقدر تدور في السوق هدايا. ما قدرتش نشوف الكباش. شوف الله يبارك خونا واش جاب لنا. واش يكونوا هادو؟ خرفان ثنيان اربعة. هذا اثنين وهذو ما خرفان. هذا خروف الله يبارك. هادو سارحين شيخ، هادو ما هادو سارحين الله يبارك، راهم مسكين كامل. ما قدرتش نصورهم خوتي، راهو الازدحام الله يبارك، mais معليش à peu près. دوك كيما هذا شحال ساومنا بوكرون هدايا؟ ساموش وحدين. هكذا وشحال يلحق à peu près؟ ها على حساب السوق هو اللي يقول كيما يقول لك. والخرفان هكذايا؟ نعتي هذه. هذه نعجه، الاخرى ما ساموكش كيف؟ هذا مبدل. نعم. هذا مبدل اثنين. هذا ثاني. لا لا، السومه شحال à peu près هكذا شحال؟ 31 و100. في ثلاثة ولا في زوج؟ في زوج، سمحوا لي خوتي، في زوج. هادوما كما قال لكم 31 و100، يعني نقدروا نقولوا 15 مليون و50 الف ساوموها، ماشي البيعة. يا خويا واش نقول لكم، ربي يرزق، بارك الله فيكم. نزيدوا نواصلوا ماشي خوتي. ابن السرندي، شوفوا السرندي شحال شباب. هذا سمني شبيب، هذه ماشي لابسي ولا لا؟ لا شيخ، ها مريحه مريحه. مريحه هذه خلاص على كل حال، ماشي مقيحه ولا الله يبارك. وشحال ساوموك فيهم هكذايا؟ 10 ملايين 250 الواحد يا اخي ساوموك ياك. والبيع راه بعيد قريب شويه، البيع قريب بعيد. قريب. قريب كما قال لكم، هاكم تسمعوا شيخ بارك الله فيك. لاباس. نجوزوا عند اخي كذلك، شوفوا جاب نصر ندي شبيب كذلك، شوفوا الله يبارك القرون و la couleur. واش يكون هدايا؟ هدايا راهو كسرتني ياك الاربع، اربع هذا، اربع هدايا راهو في الربع الله يبارك. وساومك في هدايا؟ 11 ونص، 11 مليون ونص. والبيع راهو بعيد قريب شويه، وهذا كما قال لكم قريب. والخريف هذايا 66 هكذا، هذا يسمونه ب 66 خريف يا اخي. بصح شنو هذا مسكين، لازم نعطوا له اسمها، نعطوا له الميجا باص تاع الحديدية باش يجيب روحه. 66. وشحال تبيعوا لي هذايا؟ ها تبيعوا لي كيما عطاوه لك؟ هذا راني نقول سبعة. هكذا راكم تسمعوا خاوتي، قال لكم هذا يسبع. بصح دوك الانسان اللي يديه مثلا 13 يوم يقرسوا مليح، بالك يجيب روحه شوية كاش ما يزيدنا بكاش 2 كيلو 3. شيخ بارك الله فيك، الله يعطيك الخير. نزيد ندوزو عند خويا كيف كيف جاب لنا القرون، شوفوا الله يبارك. باش يكونوا ثنيان اربعة خرفان. راهم في 12 و 300. 12 و 300 هكذا الله يبارك. سامونه يا اخي، سامونه 12 و 300. والسن تاعهم كبار ولا صغار شوية؟ تنياوات كما قال لكم، هذوما تنين فقط، هذا ما كان. وسامونه ب 12. والبيع راه بعيد. مازال شوية نراجع. مازال شوية. ها هم 13 الا كتب ربي. 13 كما قال لكم، هادو ما شاء الله يبيعهم ب 13 مليون. واش راه يبان لك السوق مليح؟ ça va شوية اليوم، ça va جا هكذا الله يبارك. خونا بارك الله فيك. زيدوا نجلسوا عند المسخر خويا. السلام عليكم، واش راك؟ وسمونا في الخرفان هذوما؟ 10 و100، سمونا ب 10 ملايين و100. والبيع راه بعيد قريب شوية. 10 ونص. 11 الا كتب ربي. ال 11. قولي لي خوتي واش راكم؟ تسمح لي بركة، هام ليك هادو ما قال لكم البيع تاعهم يعني ماشي 11 مليون. والله غير بديت نخاف نهضر يا خويا، نقول في النار تسبوني كاع عيتك، انتم تحكموا. هام ليك قال لكم 11 مليون، انتم قولوا لي est-ce que عجبكم؟ لا لا لا. عزيز بارك الله فيك. كذلك même خونا هدايا قال لكم الله يبارك سوونا في الرزق هدايا ب 11 مليون. فرادي ولا جملة؟ جملة 11 مليون. والبيع قال لكم ما راهمش بعاد. خونا الله يعطيك الخير وربي يرزق ان شاء الله. زيدوا نجوزوا عند خوتنا منا، شوفوا الله يبارك جابوا لنا الكباش هذوما. خوتي مانيش قادر نبعد باش نوري لكم الكباش ملاح لانه راهو الديخ كما يقولوا. شيخ وسوينا في الكبش هذايا؟ خاطيك ها الله يبارك ليك. هذو خونا شحال داروا شيخ؟ هذاك 14 وذا 15. كما قال لكم هذا بوكرون شوية 14 وهدايا دار 15 مليون. هذه هي. نزيدوا نواصلوا نشوفوا عند خوتنا لهنايا. هذا يبان قبيلي، هذا ياو قبيلي انت خونا؟ لا لا قبيلي انت يا العين الخضراء خلينا يا راجل. بدا الله غير مطرافيك خويا. لا باس. نزيدوا لي من هذا، لي من الرزق هذا. ها شحال البيض؟ شحال؟ 300. الله يبارك. والله ما عندي صرف، كان عندي صرف نعطي لك يا خويا. اذا شوفوا خوتي الودنين الله يبارك. هذا يروح فحال الشيخ هذايا، هذا فحال ماشي عيادة هذا. ها شحال في عمره؟ سداس هذا. انا جامعه ايه اسمه يروح فحال الخير. هلا إيه. انا ايوا العزيز هذا كما قال لكم فحال. وشحال حق سمتو هذا خويا؟ في 12. ها في 12 مليون. هذا يا انسان اللي يديه parce que جماعة يعني بالك اللحم ديالو خليه بالك العام جا باش تاكلوا. هذول ما بغيت تديهم. اي والله. هذول ما بديهم. نعم. شاورك دايم تشاور. هذه قناة ناصر تيفي في اليوتيوب هكذا شيخ. اي والله. والخرفان منا شحال سابوك فيهم هكذايا؟ نعم. تباعوا ديما. شحال اخوها à peu près؟ نعم. 10 و700. 10 و700. الله يبارك، راكم تشاهدوا خوتي، دائما كذلك انتم تحكموا. قال لكم خونا هادو ما تباعوا 10 و700. دائما نذكركم تشوفوا عفسه هكذايا، quel que soit حجره، كل حاجة تلقاوها، تسمى عرفوا بلي الكباش هادوما مبيوعين. يا خويا مبروك على مولاهم. وخونا كذلك شوفوا جاب لنا خرفان، الله يبارك، شابين هكذايا. وشحال شو هادوما الشيخ منا؟ 12 و 350. 12 و 350، نقسموه ب 12 و 350. اذا كذلك خويا القبايلي جاب لنا الكباش هذوما، هو معسكري على كل حال، برك يشبه القبايل. قال لكم 14 ونص سامونا، 15 نبيعوا لك شيخ. لا لا، كنت تسمعوا خالتي. المهم ساموه ب 14 مليون ونص هكذا. نزيدوا نشوفوا الخرفان هذوما واش داروا، شحال شابين، ولكن دائما السعر هو المشكل. اذا كما راكم تشاهدوا خونا الله يبارك ساموه في الخير هدايا 11 و200 جمله، ماشي في الرادي. والبيع راه بعيد، قريب شوية شيخ، او قريب شويه، كيما راه قريب شويه. نزيدوا نواصلوا خاوتي، دائما السوق كما راهو ممتلئ، يعني ما تقدرش même pas تمشي هنا في السوق. شوفوا خويا العزيز، السلام عليكم، واش راك اخي؟ ça va لاباس؟ وسمونا في الخرفان 11 و7 جملة ولا الفرادي؟ الواحد ولا في جمله؟ جملة 11 و700. الله يبارك. D'accord، ماشي مشكل عزيز. نزيدوا نواصلوا نمشيو. حاول الشباب كذلك، شوف الله يبارك شحال شابين الخرفان هذوما. شحال داروا منا خويا؟ 13 مليون، غير 13 مليون جمله. قال لكم خونا جملة يا اخي، جملة 13 مليون. اذا كذلك كما قال لكم خونا هذوما في زوج ساومونا 30 مليون و500، يعني نقدروا نقولوا 15 مليون للواحد. واش يكونوا خرفان تنيان اربعة تنيان، مازالهم صغار. واش يخل البيع راه بعيد، قريب شويه. 30 و700. كما قال لكم 30 و700 في زوج، يعني نقولوا شحال؟ 15 مليون 300 للواحد يا خويا ان شاء الله. والحالة هذو من واقرا واش داروا؟ تباعوا، الله يبارك. شحال اخويا في فري هكذا يا شيخ؟ 16 ونص. 16 ونص الواحد. راكم تشوفوا هادو ما تباعوا ب 16 ونص الواحد. كما قلت لكم هاوليك داير لهم هادو العفايس من الفوق، تسمى يعني تباعوا. خونا بارك الله فيك. اذا خوتي صدقوني، يعني انا السوق هذا jamais زرته يعني، ولكن ناس ما شاء الله، ناس كما يقولوا حنا في العاصمة بالطبع، الله يبارك. وخونا راهم معسكر. دوك راك تسوق ولا راك تشري ولا راك تبيع؟ انا نشري ولا نبيع كاع. واش راه يبان لك السوق؟ كيفاش راه يبان لك شويه؟ على ربي كل هكذا او غالي رخيص شويه؟ لا مليح. راه مليح شوية par rapport، راه مليح شوية يا خويا. ça fait plaisir ونشكركم على المشاركة هذه، الله يعطيك الخير. اذا ندوروا لعند خونا لهنايا، الله يبارك جاب لنا الخير هدايا، ساعدنا شوية كيما ندير معنا كيف ها. هذا محا برم برم هذا. موحى قول لي شحال سواو هادو؟ عطاونا 11 و700 فيهم. او ملاح الله غير ملاح، 11 700. بيع لي واحد ب 12 ندي عليك. معليش نبيع لهم. هكذا ها؟ الله يبارك، راكم تسمعوا خاوتي، قال لي نبيع لك واحد ب 12 وشابين يا خويا. انتم تحكموا على كل حال، تحليل والله غير مازالهم مساكن، مازالهم صغيورين. يطيبوا قبل البطاطا، قبل البطاطا. لا لا، الله غير قبل البطاطا صح، شابين والله غير ما شاء الله. الودنين كما قال لكم حاجة شتلا، الله يبارك. كذلك خونا شوفوا الله يبارك وجاب لنا ليك هذا رزق خونا. شحال داروا العزيز؟ 75 داروا 75. خونا هادو شحال داروا؟ هذاك واحد في 15 صح. وواحد في 14 و400. صح، واحد كما قال لكم هذا 1500 وواحد 1400، والبيع راهو قريب بعيد شويه. مازال شويه. مازال شويه. والخريف هذا شحال دار؟ هذه 75. 75 هذا اخر، اسمحوا لي خونا، الله يعطيك الخير، بارك الله فيك. كما راكم تشوفوا خوتي، يعني صراحة الكباش راهي كذلك موجودة بكثرة هنا في سوق مسرى، الله يبارك. يعني الخير راهو كاين في ولاية معسكر. بالنسبة للأسعار انتم تحكموا، والله ما على بالي. كما قال لكم شيخ 13 و800 جملة. إذا هام لك دائما الخرفان راهم سهلين. اذا هكذا خوتي نختموا معكم الجزء هدايا، يعني دائما خوكم ناصر ما يحبش يطول في الفيديوهات باش ما نقلقوكمش. المهم الجزء الاول هدايا نختموه مع خونا جابنا خريف شبيب شباب هذا ياك هذا، الله غنرمو نربيه العام الجاي مسكين خريف يا اخي مازال ما كسرش، خريف مازالو. وشحال شابوك في هدايا؟ 96 بيعوا لي ب 8، ها 8 ملايين. هم عطي 96. وين بصح انا هذا واش عندي؟ تبيعوا ليش؟ بدا يتزوج في العاصمة مسكين. اذا كما قال لكم خونا ساموه ب 96، وشحال يلحق 10 باش تبيعوا؟ عندنا 10 مليون. كما قال لكم 10 ملايين يبيعوا. اذا هكذا خوتي راكم شفتوا الجزء الاول هنايا في سوق مسرى يا اخي ولاية، اسمحوا لي يا خوتي، موسى في ولاية معسكر، يعني سوق الله يبارك ما شاء الله، سوق كبير. ارواحوا واضربوا زيارة يوم الخميس هكذايا. نقول لكم تهلاو في رواحكم، قناة ناصر تي في تحييكم، سلام.